يا الجناز بيا من تزور حسين، يا الجناز بيا من تزور حسين وتفرن الثلاث فرات، عنده صوت حمزة خل يجي من بعيد ويلطمن الثلاث دقات. يا الجناز بيا من تزور حسين وتفرن الثلاث فرات، عنده صوت حمزة خليه من بعيد ويلطمن الثلاث دقات. خافا بعد ما وفيت يا الجناز ومقصر ويا اهل البيت يا الجناز، وبينده بعالة صوت شاعر مات. يا الجناز بي من الأجل دمعة ما تشبه دموع الناس، وعندي أمنية بدنياي تعب من عدها خضر الياس، ترجع كربلة يا ريت وبيها حاضر تمنيت حتى أقدر أحدد موقفي بالذات. إذا أوقف بصف حسين وهذه غايتي بعمري، أسجد شكر للمعبود حتى ياذن بأمري، حر أصبح من الأحرار ويشفع لحام الجار، وبطل ليتنا وما أندم على الفات. وإذا أوقف بصف يزيد وهاي المنهنة خايف، ووقف بالحشر مالوم ويا حسين متخالف، أدران العذر ما يفيد والنيران حقها تريد، يممن بغبار الناس بالعزيات يا الجناز. ومن ضويات قبت حسين اخذ لي للقبر شمعة، واخذ دموع كلها وياي قالوا وتشفع الدمعة، ما بطلت عين بيوم وبعاشور تبكي دموم، واسأل خالق يتقبل الدمعات يا الجناز. وادفن دفتري وياي واشعار اللي بحق حسين، ادفن دفتري وياي واشعار اللي بحق حسين، وقصيدة زينب الحوراء وكل حب لابو الحسنين، درعي من يجي منكر وجوابي لما نتحير، ويصير أنيس بعالم الأموات يا الجنات.